سلام سلام، اهلا وسهلا في قناة كنزه Cuisine. ان شاء الله اليوم حندير معكم gâteau بال chocolat يجي بزاف بنين و la pâte تاعو تجي دوب دوبان بزاف بنينه. اذا عجبكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش تخلوا لي اكبر عدد من اللايكات، واللي ماشي مشتركين مرحبا بكم، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش تتوصلوا بجديد. هنا واش عندي نص كاس تاع سكر ناعم sucre glace، وهنا درت 125 غرام مارغرين طاريه، ودرت 4 مغارف كبار تاع الزيت. بالنسبة للكاس تاعي يرفد 220 مليلتر. نخلطوا المكونات تاعنا مليح حتى يتجانسوا. هاد الكمية ما شاء الله دوك تشوفوا تقطع معايا كمية كبيرة ما شاء الله، واللي تحب تضاعف المقادير تقدر تضاعف المقادير. هنا نزيدو نضيفو حبيبه بيض متوسطه، نزيدو نديرو قرصة الملح، ونزيدو نديرو مغرف صغيرة تاع la vanille، ونزيدو نكملو نخلطو. هاد الحلوة قد ما نشكركم فيها وقلي تجي دوب دوبان و la pâte تاعها دوك تشوفوا في الاخير كي نقسمها لكم كيفاه تجي هشيشه وتجي لداخل مرمله وتذوب. هنا البنات زدت مغرف كبيرة تاع la maïzena، bien sûr اذا درتو 250 غرام مارغرين حديروا زوج مغارف، تما كل ما تضاعفوا المقادير حتضاعفوا كلش. ونزيدو نكملو نخلطو. هاي حلوة خفيف ظريف، شوية مارغرين شوية سكر شوية بيض وانتي درتيها فقط الشوكولا اللي فقط اللي تزيد تكون ما تكونش موجودة تقريبا في المنازل. هنا درت فيها كاس الاول تاع الفارينه، ودرت مغرف تاع خميره الكاطو معمره مليح صغيرة. نبداو نجمعوا بالفارينه حتى يجمع الخليط تاعنا. انا كلت لي حوالي 3 كيسان، لا وهنا وزنتها جبت هادو les moules تاع الحديد كيما تقدري ديري تاع السيليكون، وزنتهم 30 غرام، ما كبرتش الحبة تاعي درتها 30 غرام من الحبة تاعها تجي متوسطه. طيبوها 160 درجه من تحت، شوفوا تاخذ bien la couleur dorée من تحت، ومن بعد نزيدو نطيبوا لها من الفوق. وهذا هو الشكل تاع الحلوة تاعنا. هنا نجيبو شوكولا عادي بالحليب ندوبوها في حمام مائي. كما قلت لكم هذه الحلوة فيها تكلفة فقط الشوكولا، اما كلش المقادير موجودين تقريبا في جميع المنازل. ها هي شوفوا البنات، هنا درت هذوك des boules تاع ال gaufrette تاع الشوكولا، ودرت لهم هذوك الخطوط فقط بالشوكولا، نفس الشوكولا اللي خدمت بها. والبنات شوفوا هنا الحلوة تاعنا كيفاه جات، شوفوا دوب دوبان، شوفوا كان نقسمها كيفاه راهي طرية والبنه ما عندي ما نقول لكم، فيها بنه البنات، فيها واحد البنه بنينه بنينه بنينه، راني متاكدة حتعجبكم بزاف بنينه.